الأمير محمد بن سلمان أطلق رسالته للشعب السعودي بأن طموحنا عنان السماء، واليوم يدشن انطلاق أول طائرة تدريب نفاذة من طراز هوك التي تم صناعتها في المملكة العربية السعودية بأيادي وطنية سعودية، ليطلق مقولته الرائعة: حلق فوق أغلى أرض، فأرض المملكة عليها قائد العرب وملك الحزم والعزم في إنجازاته. كيف لا تتحقق الإنجازات وهمة شعبه مثل جبل طويق لا تنكسر، متحدا مع حكومته في تنفيذ رؤية 2030، فالصناعات العسكرية رؤية وطنية لمستقبل واعد.